السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشرحوا لا بارتي 4 من لو سيستيم ليميتور اس 5 بطبيعه الحال الجهاز المناعي. خلاكمش العنوان اللي مازال ما شافش الفيديوهات اللي قبل شوفهم مهمين، خاصه الفيديو ديال اللي فيه لا ستركتور ديال لي زونتيكور او لي تيب ديالهم باش تتبع معايا مزيان وتفهم مزيان. ضروري تعرف ستركتور دونتيكور باش تفهم معايا هادشي، لان بنشوفوا حوايج اخرين دي ستركتور اخرين. المهم غنديرو لو سيستيم دي كومبليمون بطبيعه الحال اللي تكون ثلاثه ديال لي فوا، ثلاثه ديال الطرقان. كاين الكلاسيك والليكتين والالتيرن. سي تري بيان. نبداو بان ديفينيسيون. شنو هو لو سيستيم دي كومبليمون؟ لو سيستيم دي كومبليمون واحد السيستيم تا هو تيدخل في المناعه ديالي. هاهو سي ان سيستيم سي ان سيستيم ancien mécanisme de défense. C'est très bien. تا هو يدخل في المناعه كونتر بطبيعه الحال لي زانفيكسيون اكسيتيرا. الان هادي اللي مهمه، يعني ما تيخدمش non seulement dans la destruction des agents infectieux et l'élimination ديال les complexes humains، ولكن تيخدم حتى في le contrôle des réponses immunitaires ديال l'inflammation، réponse inflammatoire، وتيخدم ليه كذلك في la modulation ديال la réponse immunitaire adaptative ولا spécifique. C'est très bien. donc يدخل فيهم بجوج، تدخل في l'adaptatif وفي l'unique اللي فيها l'inflammation. C'est très bien. la composition ديالو يعني ماشي تكون هو اصلا اشنا هو. Le système du complément est un groupe de 35 protéines تتكونوا 35 بروتين كوني dans le sérum تنعرفوهم faisant partie de l'immunité innée. من بين دوك لي بروتين كاينين فيهم شي وحدين تنتميو للجهاز المناعي بحال لي غرانيلوسيت لي هذوك الكريات البيضاء الى اخره. المهم 12 من هذوك 35 بروتين 12 فيهم تخدموا كوم دي ميكانيزم ديليميناسيون دي باثوجين، تيحيدوا لنا لي بكتيري. الباثوجين هما كاع حاجه ممرضه للجسم، يعني بكتيري فيروس ايتترا. ولكن الاخرين اللي باقيين اللي هما 23 اش يديروا؟ تيغيغليو ليا لاكتيفيتي ديال 12 هادو باش ما يسببوا لياش في واحد لا رياكسيون يونيتير تنسميوها كونتر لو سوا، يعني ضد الذات. سي تري بيان. دونك هما تيريغليو نفسهم. لو رول ديالهم الدور ديالهم بحال قلت لكم مي بالضبط هو لا ليز دي سيلول ديال لي بكتيري اي دي فيروس، يعني تيشربوا لك لي سيلول ديال لي بكتيري ولي فيروس لي بارازيت الشامبيون اكسيتيرا، وتيديروا لهم البلعامه يعني لا فاغوسيتوز اللي تسمى لوبزونيزاسيون دي زونتيجين بارتيكولير. سي تري بيان. شنو هما هاد لي بروتين دو كومبليمون؟ فين تيكونوا؟ فين تيجيونا اكسيتيرا؟ سانتيتيزي ماجوريتيرمون دون لو فوا، كبده في الكبده فين تيتقادو. désigné parfois dans le foie par eux pardon المهم désigné par les numéros C1 حتى C9. تقول لي انت ذكي تقول لي 35 قلتي لينا وهنا كاينين 9. لا، راه C2 C3 و C5 راه تيتقسموا تعطيونا واحد اخرين، تعطيونا بي و A 4 كذلك بي و A تيتقسموا تعطيونا حوايج اخرين، دونك على 35. المهم selon l'ordre de découverte، دونك رقمناهم من C حتى C9 على حسب الاكتشاف ديالهم. لي فراغمون دي كومبليمون يعني هاد لي فراغمون ديال دوك لي بروتين راه تيتقسموا، كاينين اللي ما تيتقسموش وكاينين اللي تيتجمعوا مع بعضياتهم. دونك فاش يتجمعوا مع بعضياتهم شي وحدين تيقادوا لنا دي كومبلكس فونكسيونيل. يعني الا كان مثلا السيدو بوحدو ما خدامش، ما يخدم، ما يديرش الخدمه ديالو مزيان، خصو يتلصق مع شي واحد اخر باش يدير لنا الخدمه مزيانه، تيتسمى كومبلكس فاش يلصق مع شي واحد اخر. activation par protéolyse avec séparation d'un fragment inhibiteur et d'un fragment catalyseur. مثلا اكزامبل عندي واحد البروتين تقسمت على جوج، نص فيها كاتاليزور تيخدم محفز ونص انيبيتور ما تيخدم والو، تي انيبي بالعكس. سي تري بيان. بروتيوليز دابا نفهموا شنو هو هاد لاكتيفيتي بروتيوليز. سي تري بيان. دونك نبداو دابا باهم فوا اللي هو لو فوا كلاسيك. غنديرو في هاد الفيديو فوا كلاسيك اي الليكتين، والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو الالتيرن وندير لكم واحد الريزومي عليهم كاملين باش تفهموا مزيان النقط تعرفوا تيتشابهوا تيختلفوا ايتترا. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. ونبداو دابا في الفوا كلاسيك. دونك نبداو لو سيستيم الاول، الفوا الاول، الطريق الاولى اللي هي الطريق ديال بنقري لا فوا كلاسيك. مزيان. لا فوا كلاسيك نعم سيدي خصني نعرف عليه ماشي تكون او السارود ديالو باش نبدا، يعني كاينه شي حاجات صعيبه خصني نفهمها باش نفهمو مزيان كامل. المهم اول حاجه هو لا فوا كلاسيك كومونس بار لاكتيفاسيون دي كومبلكس سي 1. خليو الامر ديال لاكتيفاسيون. اشنا هو لو كومبلكس سي 1 بعدا؟ لو كومبلكس سي 1 فاش نقول كومبلكس مركبه كبيره، يعني كومبلكس سي 1 على سميتو سي 1
بحال السيستيم دو كومبليمون تيبدا بديك السي ديال كومبليمون دونك علاش سميناه السي وعطيناه رقم حيت هو الاول سي 1 سي تري بيان اي فورمي دو 3 موليكول تيتكونوا من 3 الحوايج كاينه سي 1 كيو سي 1 ار اي سي 1 اس سي 1 كيو ديبورفي داكتيفيتي انزيماتيك يعني ما دارش راح لاكتيفيتي انزيماتيك هي تتلصق مسكينه وتتسنى شكون اللي يجي يخدمها سي تري بيان سولي او دومين اف سي عارفين تتلصق في لو دومين اف سي اشنو هو لو دومين اف سي راه شفناه في الفيديوهات اللي قبل خصوصا الفيديو ديال ستركتور دونتيكور اف سي هو الفراغمون ولا لا بارتي كونستون ديال لونتيكور و اف ا بي هي لا بارتي تكون فيها لا بارتي فاريابل سي تري بيان دونك نتمنى تفهموا هاد القضيه تكونوا فهمتوها يعني خصكم تكونوا فاهمين على ان الفيديو درتو وممتع وزوين غادي يسهل عليك بزاف هاد الموديول هذا بطبيعه الحال تيلصق هاد السيستيم دو كومبلكس ان تيلصق غير في لي زي جي ام او في لي زي جي جي لي زي جي جي بالضبط 1 2 3 4 السو كلاس ديالها او تيلصق ليهم في الاف سي ديالهم يعني في البارتي كونستانت سي تري بيان وتيتكولي كذلك لو كومبلكس سي 1 من سي 1 ار et C1S. C1R ou C1S هي سيرين بروتياز. واش قصدو بسيرين بروتياز؟ خصوصا لا بروتياز فاش نشوف از تنعرفها انزيم تتقطع ليا شي حاجه دونك اش يقطعوا ليا خصوصا هاد اس تيقطع ليا دوك لي ليزون بيبتيديك اللي لاصقين ديال لي بروتين سيم دو كومبليمون يعني تيقطعهم ليا تيقطع ليا دوك لي ليزون بيبتيديك نعرفوا لي بروتين تسقوا بعضهم باغ دي ليزون بيبتيديك دونك هو تيقطع دوك لي ليزون بيبتيديك سي تري بيان ها الشكل ديالو شفتو شحال زوين ديال بحال شي بوكيت فلاق ولا ما عرفتش يسميوها كما تشوفوا معايا سي ان كيو هو الكبير عاد سي ان ار و سي ان اس دونك سي ان هو الكبير دونك تيتكون من 6 ديال الريوسا كما تشوفوا معايا غلوبيلار كويراتاك جوجل فيها بزاف ديال التصاور ديالو المهم غنبداو دابا الطريق ديالنا كاين عندي اونتيجين خص يكون عندي اونتيجين باش نخدم السيم دو كومبليمون ولاصق فيه بطبيعه الحال اونتيكور الانتيكور الشكل ديالو كي داير عرفناه وشفناه تيتكون من لا بارتي ولا الفراغمون اف بي هو هذا معايا هو هذا البارتي التحتانيه اللي دايره بحال اللي واقفه ما فاش نعوج هنا وتنعوج هنا تندخل في اف ا بي سي تري بيان دونك لا بارتي او بيلصق فيها لو كومبلكس سي ان كيو دونك هو جا لصق ما خدامش تيخدموا هاد الجوج هادو العفاريت دونك فاش يخدموا اش يطرا نفهموا اش يطرا قبل ما نفهموا اش يطرا والطريق نكملوها غنوقفوا وغادي نفهمكم واحد الحاجه هنايا راه الا ما لصقش لونتيكور مع لونتيجين ما لصقوش مع بعضياتهم بعدا ما يلصقش سي ان كيو ما غيلصقش علاش نقول لك ما غيلصق يكون مانيبي شكون مانيبي دابا نعرفوا من بعد عليها باش نيفيتيو ديك الهضره اللي قلت لكم تنيفيتيو لا رياكسيون كونتر لو سوا يعني ما تهاجمش المناعه راسك انت دونك سي تري بيان حنا فهمناها دونك خص تيكون شي انتيجين عاد باش يخدم تيلصق هاد سي ان كيو تيلصق مع هاد سي ان اس و سي ان ار سي تري بيان سي ان ار تتكليفي ليا سي ان اس وتتخدمها دونك سي ان اس تدير تتقسم ليا سي 4 او سي 2 هاد سون دي بروتين ديال الكومبليمون السيستم دو كومبليمون كاينين في البلازما موجودين في البلازما عندنا تيقسمهم ليا هاد سي ان اس فاش يقسمهم اش يعطيني ما درت لكم السهم بالخضر فاش يقسمهم تيعطيني سي 2 بي اي سي 4 ا سي انتوما سي 4 راه تتقسم ليا سي 4 ا و سي 2 تعطيني سي 2 بي تتقسم انا ما قسمتهاش داتا كبيره المهم وتعطيني كذلك سي 4 بي و سي 2 ا دونك سي 4 تعطيني سي 4 بي و سي 4 ا و سي 2 تعطيني سي 2 بي سي 2 ا شكون اللي قسمهم سي 1 اس سي تري بيان من بعد اش بيطرا هاد سي 4 بي و سي 2 ا راه تيتسماو بجوجهم لاصقين مع بعضياتهم كومبلكس تيتسماو سي 3 كونفرتاز سي تري بيان هاد سي 3 كونفرتاز هاد سي 3 هاد البروتين اخر بحال سي 2 سي 4 تا هو بيتقسم تا هو بحالهم بيعطيني سي 3 ا او سي 3 بي ولكن شكون اللي قسمو ماشي سي 1 ار سي 1 اس قسمتو ليا سي 2 ا حيت هي اللي عندها لاكتيفيتي كاتاليتيك سي 2 ا ويكيبيديا راه فيها شي اغلاط غتلقاو سي 2 بي اللي هنايا وراهي غلط سي 2 ا هذا الشيء تنجيبو من دي تيز مكتوبه ديال الدكاتره وجامعات ايتترا المهم من بعد هاد سي 3 بي تيلصق ليا مع سي 2 ا اللي كانت هنا و سي 3 بي تيلصقو مع بعضهم تعطيونا سي 5 كونفرتاج سي تري بيان
ايوا هادو اللي هنايا فين تيمشيو من بعد؟ هادو اللي فيهم بي سي 4 بي و سي 2 ا و سي 3 بي تيمشيو ليا لداك لونتيجين هنا وتيلصقوا فوقو وتيقطعوا تيقتلوه. سي تري بيان. ولكن هاد السي 2 بي و سي 4 ا و سي 3 ا فين تيمشيو؟ تيمشيو ليا لانفلاماسيون، شي تجرحها. المهم لانفلاماسيون، التهاب، شي حاجه التهاب وتيخدموا تما تيخدم تما هما تيمشيو لانفلاماسيون هادو تيلصقوا فوق لو باثوجين. سي تري بيان. هذا هو لو سيستيم دو كومبليمون. هادشي اللي قلت لكم هضره باش تفهموه مزيان. ها هو مكتوب هنا، ها هي شيميوتاكتيزم انفلاماسيون. ها هو هنا هما لي زيتاب كامل هادشي اللي قلت لكم هنايا. هو la voie classique commence par l'activation de complément C1, tac tac, fixation de C1 qui est sur le domaine CH2. اللي هو CH2 domaine CH2 كاين في الداخل ديال اف سي. ها هي هنايا. المهم اتسيتيرا هما مكتوبين هنايا، داكشي مشروح ومقاد كي قلت لكم ها مكتوبين. سي تري نتمنى فهمتو. ندوز دابا لا فوا الثانيه، لا فوا ليكتين ما درت فيها لا فات الانيماسيون لان ساهله. ركزوا معايا حيت التابعيه لا فوا كلاسيك تيختلفوا في البدايه. Comme je vois, la voie de lectine est activée par la liaison de protéines à des surfaces microbiennes. C'est très bien. يعني عندي واحد الميكروب، واحد البكتيريا etc. تيجي شكون تيلصق فيها اونتيكور. تلقى هاد البروتين هادي سميتها مانوز باندين ليكتين ام بي ال ولا ام بي بي. بحال هي ام بي مهمه، مانوز باندين ليكتين. سي تري بيان. شوف تشبه الكومبلكس سي ان، ولكن هي مختلفه عليه بهاد سميتو، فيها دي ام ا اس باش شنو هو اللي غنسميوها عارفهم من بعد. المهم لا فوا د ليكتين اي تاكتيفي سيتيرا فيت انترفينير دو لا ام بي بي كما قلت لكم مانوز باندين بروتين ولا ال دير بلاص بي دير ال تعني ليكتين. هي راه كاتبها لكم ايتي ليكتين دو لا ميم فامي كو سي 1. سي تري بيان. L'activation de cette voie commence par la fixation de MMP à des résidus mannose. d'abord MMP تتلصق فين؟ تتلصق باردون قلت لك اونتيكور، نسيت مشيت مع السيستم دو كومبليمون. هادي تمشي تلصق لك مع البكتيري ولا لي فيروس ولا الباراسيت ولا الشامبينيون، حتى هادوك معظمهم تيكونوا فيهم ديك ليكوبروتين هذيك سميتها تسميوها لا مومبران ديالهم تكون مكونه من ديك ليكوبروتيين ايتترا. Forme des résidus mannose, سكريات etc. À la surface des micro-organismes comme les bactéries, virus, champignons etc. C'est très bien. Une fois نين تيتلصق هادي AMPL recrute une protéase، تجينا une protéase بحال CNS، تجينا une protéase هاي لا mannose benzene protein associated protease او MASP اللي هما هادو MASP كانوا فيهم 1 2 3 حتى 4 غتلصقوا فيها. دونك هادو هما اللي تيديروا ليها لاكتيفيتي بروتياز ديالها، يعني تيقطعوا تيديروا نفس الدور ديال السي ان اس اللي بحال شفنا، يعني تيقطعوا ليا سي 2 سي 4 وتيكملوا حتى هما في لافوا كلاسيك اللي بحال شفنا، تيكملوا حتى هما في لافوا كلاسيك من هنايا من الفوق هنا تيكملوا ليا نفس هادشي. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. اللي نلقى في فيديو قادم ان شاء الله غادي نديرو فيه لافوا التيرن او ريزومي ديال هادشي كامل. الى اللقاء.